بتعمل ايه يا ماما؟ بعمل لك جلاش يا حبيبي وقطايف. طب بقول لك ايه، ازاي دي بتتعمل؟ انت بتعمل ايه؟ طب استنى عايز اجرب تجرب ايه بسكينه؟ معلش. طب ازاي؟ طب بتتاكل دي كده؟ هي بتتاكل دي؟ هي اللي بتتاكل. استنى اجربها. عايزين ايه بتتاكل؟ هو اللي بتتاكل. اللي بتتاكل يبقى عرفتني. استنى ساعتك، استنى ماشي بتعملي كده؟ لا اوريك تعمل حاجه، استنى اعلمك حاجه. بص حبيبي، نعمل دول كده. ايوه ماشي استنى كده. ماشي تروح ايه تضغط كده. ايوه كده انا كده اشوف شكلها. اما اكلها على طول صح؟ تاكل ده ناي متخلف. طب ما انت تعملي مش بتتاكل كده؟ لا لما تستوي ويتحط لها شربات. شربات الاحمر يا ابني هي اللي هو في الافراح هي الهبله هتجيب دكتور؟ ممكن. لا ما ينفعش، ما هي هبله هتجيب اهبل. تبقى فكرة. اما صعب. هتشتغل عدل، اشتغل. هتعك هتتضرب. استنى اتفرجي اتفرج على ايه؟ ست البيت الشاطرة بصي. ايوه اتعلمي مني كده عشان تبقي شاطرة. ايوه شاطر. اتقطعت. ما انت موقوس ابن ما ايه اللي اتقطعت؟ استنى كمل دي. استنى كمل دي. يا ابني الحاجه اسعارها غاليه. اسعارها غاليه. دل الدنيا. عملت الدنيا. اعمل فيك لو استنى كملها وهزقني براحتك. يا مالها مقطوعة لحد فين دي؟ ايه ده؟ استنى طب ممكن اسال سؤال؟ اتفضل. اتقطعت مني هناك، ايه اللي وصلها لهنا؟ لا عشان انت اهبل. ممكن تقوم بقى ما تعملش حاجه. اقعد جنبك وربنا لا اقعد العب على التليفون. اقعد جنبك ساكت يا حيوان. حيوان. روح شغل الفرن. حاضر. ايوه مهزق. ربنا يسامحك، سمعتك. احنا فاهمين مفترقة. بقول لك ايه، هو ده ايه؟ حشو. انت بتنقي ايه يا حبيب ماما؟ السوداني. استني شكله طعمه حلو. ده ايه اللي بتنقي؟ السوداني. ها؟ يا ابني مش عايز ارفع الشبشب على الاكل. يا ابني سيب السوداني. سيب السوداني. سيب السوداني. سيب السوداني. سيب. لا خدها. يخرب بيتك. الحاجة غالية يا ماما. يا ماما مش بتعمل ايه يا حبيبي؟ بتعمل ايه يا قلبي؟ انت بتعمل ايه؟ تاكل ايه يا قلبي؟ لسه عاملاه. هو ده هيخلص كله في ساعة واحدة؟ ايه اللي في عينك؟ طعمه حلو. انا عاملة حاجة للضيوف تاكلها؟ طعمه حلو. هو ايه اللي طعمه حلو؟ الحاجة دي المفروض بتقعد للضيوف لما يجي حد نقدمها له. ايه اللي هتخلصها حضرتك كلها على كرشك؟ ايه اللي ما جعان برضه. جعان ايه؟ هو حد بيفطر بالحاجات دي؟ هو اللي الحاجات دي للضيوف يا حبيبي، الحاجات دي للضيوف يا بابا. هتاكل ايه؟ بيتك سنينك. هات. طب سيبيلي الطبق ده. طبق ايه اللي اسيبه؟ اشوفه بيقول ايه بس. بيقول ايه حبيبي؟ بيقول ايه؟ اشوف حبيبي الحاجات دي للضيوف يا بابا. الحاجات دي للضيوف يا حبيبي. الحاجات دي للضيوف. ما تمدش لك حاجه انت ما تعبتش فيها لو سمحت. حرام بقى ايه؟ كمل.